السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة صفية عدنان للتريكو الآلي. نظرا للطلب على الغرز الصيفية اخترت لكم اليوم هذه الغرزة خفيفة جدا والتي أتمنى أن تنال إعجابكم. في البداية نبدأ باختيار الغرز كالتالي: 4 على 4، بحيث تكون 4 في العمل والأخرى في الانتظار. بعد ذلك نمر ب6 سطور. بعد المرور ب6 سطور نأخذ غرزة هنا نحولها إلى التي بعدها هكذا، ثم نأخذ هذه ال6 سطور كما ترون هكذا ونضعها هنا، ثم نرفع هذه هكذا. نمر بسطر واحد ثم نعيد هذه الغرزة إلى مكانها، يعني تصبح فوق هذه. نمر بسطر واحد ثم نحول هذه الغرز بحيث تصبح هذه ال4 في وضع انتظار وهذه في وضع اشتغال. وطبعا نشتغل بغرزة خفيفة جدا، يعني إذا كنت تشتغلين مثلا برقم 6 في الكثافة فاشتغلي برقم 8 في هذه الغرزة. كما ترين اختلفت الغرز، هذه في الجوانب نتركها لا داعي لأنها ستدخل في الخياطة، ثم نشتغل 6 سطور. بعد ذلك سنخالف بين الغرزتين في هذه المرة حولنا هذه الغرزة التي في اليمين، الآن سنحول الأخرى التي في اليسار هكذا، ثم نرفع هذه ال6 سطور ونضعها، ودائما نرفع هذه لأننا إذا تركنا في وضعها الأول ستسقط الغرز أثناء مرور العربة.
طبعا دائما نرفع هذه الغرزة التي حولنا الأولى حتى لا تسقط، ونمر بسطر. أعيد هذه الغرزة إلى مكانها الأول، وأمر بسطر آخر، وهكذا أعيد مرة من اليمين ومرة من اليسار لأحصل على هذه الغرزة التي ترون. بالطبع هذه الغرزة يمكنكم أن تعملوها في حواف الأكمام أو في الأقوال، أو كذلك في تريكو أو جيلي صيفي جميل. هي كما ترون، انظروا، وهي سهلة جدا كما رأيتم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.